مرحبا يا أصدقائي، أنا دلوفان من قناة الترنويس. رجعت لكم فيديو جديد. في هذا الفيديو راح نتحدث عن دورة جي 94 خراطة وجهية. القطر الكبير على سبيل المثال هو 80. هون 30. من هون لهون على سبيل المثال 40. هذه الدورة مكونة من سطر واحد على الشكل التالي. نداء الدورة جي 94 الإكس. يا شباب، الإكس هو المحور النهائي. الإكس هذا هو المحور النهائي، آخر نقطة في عملية قطع راح نوصل لعنده. الزيت هو من هون لهون آخر نقطة في اتجاه محور الزيت. طبعا عندنا التغذية، لكن قبل كل شيء يجب عدم الخلط بين الدورة جي 94 فيسينج سايكل وبين الجي 94 سرعة التغذية. جي 94 سرعة التغذية هي كمان 94 مليمتر على دقيقة. يجب عدم الخلط بيناتهم. إذا نحن بس كتبنا جي 94 فهي معناته التغذية، سرعة التغذية مليمتر على الدقيقة، بس نحن أعطيناها إحداثيات إكس وزد والتغذية معناته هي الدورة جي 94 الخراطة الوجهية. هذه الدورة على الشكل التالي. أداة القطع سوف تكون هنا. الأداة القطع راح تجي لهون، راح تقطع لهون، تصل لهون، ترجع تطلع، تجي لهون، تنزل على هكذا المنوال حتى تصل نهائي. عملية الدخول هون تصل لهون راح تكون هي مع تغذية، يعني راح تكون الجي 01. عملية هاي الخروج من هون لهون هي راح تكون سرعة القصوى، راح تستعمل الدورة راح تكون جي 00. يعني هون راح تكون الدخول القطع بتغذية، الخروج والرجوع أو التقدم راح تكون بأقصى سرعة ممكنة. راح نحاول نكتب كيف الدورة هاي تنكتب. كما العادة البرنامج، رقم البرنامج هو 1300 جي 54 جي 99 جي 21 جي 40. بعدين جي 28 اليو 0 الدبليو 0. اختيار أداة القطع تي 01 من صفر الأوفست. تشغيل سائل تبريد من 0 8. بعدين الجي 50 الإس 2000 ام أو من سطر ثاني الجي 96 الإس 800 أو الإس 500، خليها تكون 500 ام 03. بعدين الجي 00 الإكس نحن قلنا هو 80، إكس 80 الزد 0 تغذية 0.3. هلا رح يبدأ الدور جي 94. الجي 94 الإكس نحن قلنا القطر النهائي اللي نحن بدنا نوصل عنده، فعنا الإكس هو 30، إكس 30 الزد ناقص الزد من هون لهون هو 40.
نحن في هذه الدورة يجب تقسيمها، يعني راح نقسمها. فأنا على سبيل المثال راح أقطع في كل عملية قطع 5 ملم. هي على سبيل المثال ليس واقعيا، 5 ملم كثير، يعني سواء 1 ملم أو 2 ملم، بس أنا لكن على سبيل المثال راح أستعمل 5 ملم. ناقص 5، عفوا هون الجي 0 هون نحن استعملنا الجي 0، ما في تغذية هون، تغذية 0.3. بعدين عندنا هون 40، نحن قطعنا 5 كمان، راح نرجع نقطع 5 معناته صار ناقص 10. بعدين كمان راح نقطع عملية ثانية كمان 5 صار 15. بعدين زيد ناقص 20، زيد ناقص 25، زيد ناقص 30، زيد ناقص 35، زيد ناقص 40. هلأ نحن وصلنا لهون، الأداة قطعت من هون جت وصلت لهون، نهاية من هون وصلت لعندي لهون. بعدين الجي 0، الجي 28، اليو 0، الدبليو 0، ام 0.9، ام 0.5، ام 30. فهي كانت الدورة الجي 94. يعني الأداة راح تتحرك من هون، تجي على نقطة 0، تدخل 5 ملم، تقطع هون 5 ملم، ترجع عن طريق جي 0، بعدين تجي كمان جي 0، هون تدخل تغذية محدد، تقطع 5 ملم صار 10، ترجع تقطع على هذا الشكل لتصل هاي النقطة النهائية لهون. فهي خراطة الوجهية، يعني عملية القطع راح تكون هذا الشكل. راح تقطع في هذا الشكل حتى تصل إلى النقطة النهائية اللي نحن حددناها.